مساء الخير يا جماعة. النهاردة عايز أحكي لكم قصة توجع القلب، بس هي درس لكل بنت ولكل أب وأم. قصة بتبدأ بكلمة بحبك وبتنتهي بفضيحة دمرت بيت كامل. الحكاية عن رحمة، بنت زي أي بنت. شافت شاب اسمه عمر، وقدام المدرسة بدأت الحكاية. عمر كان بيجي ياخد أخته من المدرسة، وعينه كانت على رحمة. كلام حلو، اهتمام مزيف، لحد ما البنت وقعت في الفخ. أخت عمر حذرتها وقالت لها: عمر بتاع بنات وابعدي عنه. بس رحمة للأسف مشيت ورا قلبها، وعملت لنفسها إيقاف تشغيل لعقلها. الشيطان دخل بينهم، وبقت الصور والرسايل هي لغة الكلام. وفي ليلة من الليالي، عمر كلمها الساعة 12 بالليل. قال لها: وحشتيني، تعالي نتقابل 5 دقايق قدام البيت، أوريكي الشبكة اللي اشتريتها عشان أتقدملك. رحمة من كتر لهفتها على الحلال الزائف خرجت من ورا أهلها وهي فاكرة إنها رايحة تقابل حبيبها، ما كانتش تعرف إنها رايحة تقابل الشيطان. عمر خدها لمكان مهجور، وهناك كانت الصدمة. رحمة لقت أصحاب عمر مستنيين. عمر ما كانش بيحبها، عمر كان مراهن أصحابه عليها بسيجارة مخدرات. تخيلوا يا جماعة، شرف بنت وعيلة كاملة كان تمنه رهان رخيص، وصوروا كل حاجة فيديو عشان يذلوها. تاني يوم الخبر انتشر زي النار في الهشيم. الأم بتصوت، الأب جاله شلل من الصدمة، والإخوات مش عارفين يمشوا في الشارع ورافعين راسهم. الفيديو بقى قضية رأي عام. رحمة حاولت تنهي حياتها كذا مرة من الندم، بس الندم بعد فوات الأوان مش بيصلح اللي انكسر. بس الحق ما بيضيعش. والد عمر لما عرف اللي ابنه عمله، هو اللي بلغ عنه البوليس بإيده، وقال: ابني مجرم ومكانه السجن. عمر وأصحابه اتسجنوا، بس هل السجن رجع لرحمة حياتها؟ لأ. رحمة فضلت عايشة ميتة، وحيدة، لحد ما انتهت حياتها بحسرة ونكد، وأهلها شالوا الوصمة دي العمر كله. يا بنات، اللي بيحبك بجد هيخاف عليكي أكتر من أهلك، مش هيخرجك من بيتك في نص الليل، ولا هيطلب منك حاجة تغضب ربنا. اللي بيحبك هيدخل من الباب مش من الشباك. حافظوا على نفسكم، لأن الغلطة بلحظة، وتمنها بيفضل يدفع سنين وسنين.